التحقيق كلشي الواقع. حنا سيدي صحاب الزنزالة، ملي حطنا محمد الخامس في البراكة بقينا في البراكة 29 سنة، 49 سنة، 49 وحنا في البراكة. نهار جونا ما علمونا ما حتى حاجة، عاجونا جابوا لنا التراكس وقفوا لنا على روسنا فوق البرارك، قال لك دركا غتخرجوا ولا غنطيحوها عليكم. صافي النص ديال حوايجنا ما هزيناهمش من تحت الردم، النص تاع حوايجنا بقى تحت الردم، بقى خرجونا لاحونا شردونا خرجونا مشينا كرينا. اش كرينا؟ كرينا بيت قد هكا في حنا 14 واحد وحنا ساكنين في ذاك البيت عليك الان رحنا باقيين ساكنين فيه. كرينا ب 12000 ريال في الشهر من غير الماء ومن غير الضوء. والوقت اللي مشينا لهم كنقولوا لهم اودي حنا راعينا بهاد الكرا، كيقول لك من بعد تسناو. حتى فين غنتسناو حنا 3 سنين، ما هو عام ما هو عامين، 3 سنين وحنا باقيين عليك الان كاريين مشردين. عشتنا عشت الدبانه في البطانة، ما واكلين ما شاربين، ما عرفنا واش نردوا روسنا للكرا ولا الماء الضوء المعيشة والخدمة ما كاينه. كنمشيو للوزين كنصوروا ديك ساعتين 3، الا مشينا بحال اليوم كنبعدوا 4 ايام 5 ايام. اش غدير لينا ديك 5 السوايع ديك 6 السوايع؟ منين غنبداوها؟ واش نخلصوا بها الكرا ولا ناكلوها ولا نخلصوا بها الماء والضوء ولا نكسوا بها الدراري؟ كي غنديروا لهاد 5 السوايع 6 السوايع في السيمانة كي غنديروا ليها؟ وهما كيضحكوا علينا.